السلام البنات، كي دايرين بنات وعيالات ورجال واولاد كلكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. كي دايرين مع رمضان؟ ما هو مسكين غادي، الله يخرجوا على خير وبخير. هذا ما كان. المهم انا راه اول مرة غادي نركب تعليق على نركب الصوت على الفيديو ومقبلوا عليا. هنا غنشارك معكم واحد التحلية ديال القهوه، محبي القهوة. واحد التحلية رائعة كتجي غزاله، المهم غير جربوها وغترحموني عليها. هنا راني تنجبد ونولي الرد حيت راه صورتها في النهار ومع الصيام راكم عارفين ما كانش ممكن على ان نذوق. هنايا المهم انا راه صاوبت هنا الكيسان، درت في كل كاس اوريو. المهم درت اوريو، نتوما ديروا اللي بغيتو، اي بسكوي متوفر عندكم. انا كان متوفر عندي هاد اوريو، كانت متوفر عندي باكية فرقتها على هنا. وراه غادي المهم غادي تشوفوني درت 6، من بعد راه غتشوفوا 5 د الكيسان حيت ما قداتنيش التحلية، جات غير على 5 ديال الكيسان. المهم هنايا نص لتر ديال الحليب، انا درت غير نص لتر، نتوما تقدوا ديروا يطرو ديروا نص لتر وشوية، المهم اللي بغيتو. المهم انا هنا درت غير نص لتر. هنا درت 2 معالق ونص ديال الدقيق، واللي بغى يدير مايزينا يديرها اختياري، غير المهم انا درت الدقيق، جاني الدقيق حسن. المهم اللي غيكونوا مجربين الدقيق وهذا راه غادي يفهموا بان الدقيق تيجي حسن من، ولكن اختياري. هنا السكر غادي ندير 4 حتى 5 د المعالق ديال السكر، ولكن راه ما عامرينش، الا شفتوا بانهم راه ما عامرينش يعني باش تتجي شوية حلوة، باش ما تتغلق على ديك القهوة، باش ما تتقتل ديك المرورة ديال القهوة. هنايا قهوة سريعة الذوبان، درت معلقه وشي شوية، تقدروا ديروا غير معلقه، تقدروا ديروا معلقه ونص، 2، المهم لكم الاختيار. انا وريتكم الماركة، نتوما اللي متوفر عندكم غادي ديروه. هنا راني حركت، بديت كنحرك الدقيق ومع هذا، المهم تحركوه مزيان، عاد المهم تيتخلطوا مزيان، عاد ديروهم يطيبوا فوق عافية مهيله. هنا نتوما راكم كتشوفوا بان راه ما تكوراتش عندي، علاش؟ حيت ما حيدتش يدي من التحراك، ما حيدتش يدي نهائيا من التحراك، والعافية تكون متوسطه باش ما تكور لكمش، ولا تكورات لكم صفيوها. هنا زدت واحد المعلقة ديال الزبدة باش تتهدر. المهم هنايا راني فرقتها في الكيسان، هذيك اللقطة ما عرفتهاش فين مشات. وهنا غادي نصاوب، درتو يبرد، وهنا غادي نصاوب كابوتشينو. كابوتشينو راه معروف، هذا قد القهوة قد السكر قد الماء، درتي معلقه معلقه معلقه، درتي 2 2 2. هنا كنت بغيت ندير واحد هذاك في داك الطراب، كنت بغيت نديرو في داك الكاس، وانما ما وصليش لهذا، ولقيت دوك الكيسان في وسط داك الكاس صافي، وقلت فكرة ما حيدتهمش، خليتهم فيه وطرفت. هانتوما كيف ما كتشوفوا. المهم كانت طريقه عملية هنا هي، المهم طلعات معايا. نتوما كتشوفوا بان واخا كتقلبيها واخا هذا ما تطيحش. وهنايا صافي، المهم هنايا راه بردات شي شوية هذيك التحلية، غادي ندير فوق منها هذاك الكابوتشينو. اللي عنده هذيك الصوص ديال الكراميل اولا sauce chocolat وبغى يديرها عادي، يدير كابوتشينو يديرها، انا ما متوفراش عندي ما درتهاش. المهم هنايا انا عمرت الكيسان وغادي نديرهم يبردوا، وكتمسحوا بطبيعة الحال هادوك الجناب وداك الشيء، المهم كتنقيو القضية. واللي وصل لهاد اللقطة ومازال ما دارش اشتراك و like، ما تنساونيش ب les likes والاشتراك، ونتمنى تعجبكم هاد التحلية، وانا متاكدة الا جربتوها غادي تعجبكم. وتا الفيديو اخر ان شاء الله.